تاعي بوشقوف اللي كانت علقت لي على الغسيل تاع الماعن وقالت لي، يعني عطاتني بعض الاقتراحات. نقول لك حبيبتي شكرا على اقتراحاتك وربي يبارك فيك وربي يحفظك. mais حبيبتي، كما راكي تشوفي هنايا مثلا هذا المقطع اليوم تغسيل الاواني، يعني على سبيل المثال، ما راحش نحط لكم كامل التفاصيل لانه كون نحط الفيديو بكامل التفاصيل راح يجي الفيديو طويل بزاف. لهذا اني كل مرة نقص، يعني هذا المقطع تاع الماعن ما راهوش من البداية للنهاية تاعهم، يعني ماهيش من اللي بديت نغسل حتى كملت وانا نصور. راني des fois نقطع ونرجع، فهمتوني؟ ومن بعد نزيد نسرع في الفيديو. voilà، هذه بركة يعني باش تفهميني حبيبتي. وهنا كنت غسلتهم، c'est bon، كملت البنات، راكم تشوفوا فيهم يبرقوا ما شاء الله. راني نخبي فيهم وتشوفوا التليفون هذاك في يدي، راني نصور في مقاطع القناة الثانية. يعني مثلا في القناة هذه صورت معكم بالتفصيل، في القناة الأخرى راح ندي مقاطع فقط من هذا. فهمتوني البنات؟ نتمنى تكون وصلت المعلومة. المهم رابط القناة الثانية راح نخليها لكم في اول تعليق. هنايا البنات قبل ما نغسل الماعن كنت بليت الكسرة، راني نسيت ما قلت لكم، شفتني المقطع، بليت الكسرة هي الاولى ومن بعد رحت غسلت الماعن باش كي نكمل نلقاها طلعت. ومن بعد هنا جيت نفطر. قلت لكم البنات السميد تاعي هذا كارثة، يعني حاشا طعم ربي وربي كثر علينا النعمة، mais صدقوني كيما درت معاه ما جاتنيش يعني كسرة الله الله كيما.